السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمطار غزيرة تجتاح العراق وتدخل إلى المنازل. العراق يعتبر من الدول الخمس الأكثر عرضة للآثار السلبية للتغير المناخي في العالم. لكن في البداية لا تنسوا الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. ولا تنسوا دعم هذا المقطع بالإعجاب، وإذا أردتم أن يصلكم كل جديد فاشتركوا في القناة. أمطار غزيرة تجتاح العراق، نسأل الله أن تكون أمطار خير وبركة، اللهم صيبا نافعا. الأمم المتحدة تعتبر العراق من الدول الخمسة الأكثر عرضة للآثار السلبية للتغير المناخي في العالم. كما تشاهدون الفيديوهات غرق شوارع مدينة الأعظمية في يعني بغداد بعد تفضل. هطول أمطار اتفضل. غزيرة، هاي يقولون أول استمرت مطرة فقط ل10 والجو دقائق. حار طبعا على الدول وهذا الأساسية. ما تشاهدون. مطرة 10 أيضا دقائق انهيار غرقت الأعظمية جسر في كلها. قضاء بنجوين محافظة السليمانية بعد الأعظمية غرقت. سقوط أمطار غزيرة. نترككم تفضل. مع هذه يعني ما أعرف أمانة الفيديوهات 10 دقائق شنو لتشاهدوا شغلها؟ سقوط أمانة الأمطار 10 دقائق يمين في 10 دقائق شو العراق. تسوي؟ يعني ما الأحداث أحس يمكن هذا الشيء متسارعة، وما معقولة. هاي يحدث في بأول مرة الأرض من 10 من دقائق. كثرة الزلازل والهرج إنما ينذر وهذا بقرب التاريخ اليوم 8 النهاية، 3 وأن الساعة 2023. ليست منا ببعيد، ما فلنستعد شاء لها الله. صدق يعني ولنخاف عقلكم الله يشتغل، سبحانه وتعالى والله العظيم عقلكم ولنتقيه. يشتغل. نسأل الله لنا ولكم السلامة أجمعين. شكرا جزيلا، دمتم شلون في العالم أمان باشا الله. تطلع الدوام هنا؟